اسمي سما، عمري 14 سنة، صف أول ثانوي حالياً. بدأت من عمري 8 سنين. كانت قصتي مع العزف إنه بدأت أشوف إنه ما فيش حاجة إيجابية في اليمن، يعني كان الحرب وكذا. فأجت فترة كنت اللي زعلانة، إحنا ليش كذا، يعني ليش ما فيش حاجة إيجابية؟ فماما هي الشخصية اللي حبت تثبت لي إنه لا، مادام في سلبيات في برضه إيجابيات. فبدأت أعزف. في البداية ما كنتش حابة الفكرة كثير، بس لما كبرت شوية بدأت أستوعب الفكرة، بدأت أستوعب إنه لا، هذه الآلة فعلا فعلا جميلة. بدأت أطلع ألحان أغاني أحبها، بدأت هناك أحب الفكرة. اسمي آدم فؤاد الغوري، عمري 15 سنة، أعزف جيتار وأدرس صوتين. بدأت أعزف في بداية سنة 2016 أو 2017. التعليم يعني كله كان مع الوقت. فالجيتار مش آلة يعني ما هيش آلة سهلة ولا آلة صعبة، فإذا أنت مستمر وكذا فتقدر تخلص. أنا كملت البيانو عمري 12، بدأت 8 سنوات، بس كانت متقطعة بسبب المدرسة وكذا. حابة أوصل من خلال عزفي إنه هذه الآلة ممكن تجيب طاقة إيجابية لناس كثير، يعني فعلا صوتها مرات يجيب راحة. مرات أنا لما أكون متضايقة من حاجة، أفضل شيء ممكن أفعل إني أعمله إني أعزف. الصعوبات اللي واجهتها فعلا الناس منتقدة كثير. أجت في فترة كنت أحبط من كلامهم، بس خلاص آخر فترة أنا استوعبت إنه مش كلامهم اللي حينفعني، مش هو اللي حيرفعني ولا هو اللي حينزلني، أنا اللي حرفع وأنزل من نفسي. أنا شايفة إن هذه الآلة ممكن تكون مستقبل لو أخذتها في كذا موضوع الجد. في كم من شجعني، في كان أهلي وأمي وأبي. طبعاً بعدين دخلت المعهد كان في تشجيع كبير، فما كنتش أواجه صعوبات، وما فيش معين نوع معين، لأنه أنا أحاول إني أعزف شوية من كذا شوية من كذا شوية من كذا. فأنا أحب يعني كل الأنواع، فأحب أعزف يعني أعتقد الصاخبة ممكن يكون حاجة كذا. رسالتي أحب أوصلها للناس إن الموسيقى يعني شيء حلو، وحلو إنه يتعلموا يعني الآلات الموسيقية. الدعم اللي كان ماما وبابا أكثر شيء، يعني ماما وبابا برضه، يعني فعلا هم أكثر ناس وقفوا معايا في الفترة اللي ما كنتش حابة فيها. هم تقريبا السبب الأساسي أنهم خلوني أحب هذه الآلة. برضه البيت اليمني فعلا كلهم كانوا واقفين معايا ويساعدوني لحد ما بدأت أنا أحب الآلة. أنا بدأت في كلاسيك، الآن حابة أبدأ أدخل بالعربي الشرقي، الأغاني اليمني حابة أطور منها، حابة برضه أعزف أغاني اللي يعني أنواع أغاني غير الكلاسيك. طبعا مش حسيب الكلاسيك، بس برضه يعني أحس إنه لازم تغيير، فالآن إن شاء الله حبدأ على هذه النقطة. أكثر حاجة أحبها لما أعزف لما أسمع الناس يقولوا بنرتاح، عزفك بياخذنا عالم ثاني. يعني فعلا هنا أحس طاقة إيجابية كبيرة، لأنه قادرة أوصل لهم أنا إيش أحس وقت ما أعزف هذه الآلة. طبعاً رسالتي لكل الموهوبين، نموا مواهبكم، انتبهوا تحبطوا في يوم، لأنه الإحباط يعني فعلاً حاجة متعبة كثير، ومش حتقدروا تخرجوا من هذا الشيء بسرعة. بس في الأخير أنتوا حتكونوا حاجة عظيمة، للناس إنهم يشوفوا نتيجة، مش إنهم يشوفوا الشغل.